السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا introduction في la formation ديال جافا niveau débutant. جو سي أنه في لا شين كاينين دي فيديو ديال جافا. هادوك كنت خصصتهم بالنسبة للناس اللي ديجا خدموا شوية بجافا واللي ما عمرهم خدموا باغ اكزومبل باللومبوك بلوك 4 جي اكسيتيرا، وهذوك كيتعتبروا بارمي لي بون براتيك اللي خاص كل ديفلوبور يكون شادهم. بالنسبه لي هذوك شي حاجه اللي خاصها تكون ديجا كاينه وديجا عند شاك ديفلوبور في لا فورماسيون جافا. مي كاينين شي ناس اللي ما عمرهم عرفوا جافا اشنا هي ويلاه باغيين يكتشفوا هذا اللونغاج دو بروغراماسيون اشنا هو اكسيتيرا. دونك ديجا كانت فيديو ديال لانتروداكسيون على اللونغاج جافا. دابا غنحاولوا نشوفوا لي نوسيون دو باز ديال هاد اللونغاج دو بروغراماسيون. اول حاجه اللي كاينه واللي كاينه في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي اللي ديجا كاين واحد لا فيديو فيه. بون اللي خاصكم تعرفوا ان لا نوسيون ديال بروغراماسيون اورينتي اوبجي او بيان بي او جات بدو شوز او بيان 3 شوز. اول حاجه جات بلا نوسيون دو كلاس، la notion d'encapsulation et la notion de surcharge. دونك ملي كندوي على لونكابسولاسيون كندوي على شي حاجه اللي كتكون وسط شي حاجه بحال باغ اكزومبل الفانيت ديال الدواء. ملي كتشوفوا الفانيت ديال الدواء باغ اكزومبل كتلقاو راه اونكابسولي باغ اكزومبل بواحد الغشاء وابري كتلقاو ديك الماتيير لداخل. لا نوسيون دو كلاس اللي هي غادي نحاولوا نشوفوا دابا. الكلاس و لا بلوبار ديال ليكسبليكاسيون كتشوفوها بحال هكا، كتشوفوا بحال واحد لو مول، واحد المول اللي ولا واحد القالب اللي عليه كنحاولوا نصاوبوا حويجات. باغ اكزومبل عندك واحد المول ديال الحلوى، الا كان داير فالكاطو غيخرج داير، كان على شكل قلب راه فالكاطو غيخرج على شكل قلب، كان مربع فالكاطو غيخرج على شكل مربع. دونك هذاك المول اللي كتصاوبوا به الكاطو هذيك هي لا نوسيون دو كلاس. مي اشنا هي ان كلاس؟ كلاس هي واحد لونكابسولاسيون ديال واحد لونسومبل ديال لي اتريبيو وديال لي ميثود. في البروغراماسيون ستاتيك او بيان في سي باغ اكزومبل كنا كنرمزوا لها بستراكت او بيان بدي ستركتور. ليكيفالون ديال ستركتور في لونغاج جافا هما دي كلاس. جات لينا لا كلاس باش اونكابسولينا لونسومبل ديال لي اتريبيو ولي ميثود هما لي فونكسيون و لي اتريبيو هما لي فاريابل في ستركتور. حاجه واحده خاصكم تعرفوا، مادام ان هاد لا كلاس جافا جات باش اونكابسولينا شي حاجه، فكاع لي بار كونفونسيون يعني او بار ديفو انه لي اتريبيو اي لي ميثود كيكونوا برايفت. سو سون دي اتريبيو سو سون شي حوايج اللي كيكونوا خاصين بلا كلاس. مي علاش صعبنا راسنا؟ دونك لا كيسيون كي دوا سبوزي، علاش صعبنا راسنا ودرنا كلاس اللي فيها لي اتريبيو وفيها لي ميثود؟ بون حاجه واحده اللي خاصكم تعرفوا انه جينا باش كنديروا واحد الحاجه كتسمى لا كابتور دو سيمونتيك. شنو هي لا كابتور ديال سيمونتيك او بيان لا كابتور دو سيمونتيك بالعربيه؟ capture en fait de réalité de sémantique. Il y a par exemple ملي كتكون عندنا واحد لا بيرسون باغ اكزومبل باش نديفينيوها في لا كلاس جافا كنقولوا ان شاك بيرسون كيكون عنده ولا كيكون عندها باغ اكزومبل لو نون لو برينون، كيكون عنده باغ اكزومبل كود ناسيونال اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي اتريبيو اللي كيديفينيو لينا chaque classe qui définit là chaque personne. Les méthodes qui définissent les actions, ça veut dire que la personne يقدر يدير courir، يقدر par exemple يجري، ينعس، dormir، manger. هاد les verbes هادو ou bien هاد les actions هما les méthodes. مفهوم؟ نتمنى انكم فهمتوا. دونك الحاجه اللي خاصكم تشدوا هو انه عندنا واحد لا نوسيون دو كلاس في لا بروغراماسيون او بيان في جافا. انا غندوي بجافا. هاد لا كلاس جات لينا باش دير لنا واحد لا كابتور دو رياليتي، واحد لا كابتور دو سيمونتيك. ملي كنجيو نديفينيو واحد لا كلاس خاصنا ضروري نديفينيو، ماشي ضروري مي كيكونوا دي اتريبيو اي دي ميثود.
قلنا انهم دي attributs هما لي فاريابل par exemple في اللونغاج C et les méthodes اللي كنديفينيو بليهم دي اكسيون هما لي فونكسيون. Par convention, le langage Java qui est obligé à chaque fichier qui est défini, ça veut dire chaque classe, fait le fichier qui définit de quelle classe reste qui portait le même nom de la classe. Et par convention, le nom de la classe doit commencer, ou bien doit commencer par l'alphabet majuscule. Par exemple, il y a quand une classe personne, fait le nom de la classe reste personne par exemple, et le P reste en majuscule. مفهوم دونك مازال غادي نشوفوا بزاف ديال لي كلاس ان شاء الله في هذه لا فورماسيون في لا بارتي براتيك. ليريتاج بديت بالصحيح علاش حيت كيف ما قلت لكم ان لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي جات لينا بثوا شوز جات لينا بلونكابسولاسيون بلا نوسيون دي كلاس اكسيتيرا لا نوسيون ديال ليريتاج واللي فيه كندوي على بزاف ديال سورشارج اكسيتيرا ça veut dire la redéfinition des méthodes etc. Donc l'héritage de classe il y a واحد par exemple عندنا واحد la classe qui s'appelle classe mère. هاد la classe mère par exemple كنديفينيو فيها واحد l'ensemble des attributs ou l'ensemble des méthodes نسميوها par exemple classe personne. قلنا انه chaque personne كيكون عنده par exemple le nom le prénom واحد l'ensemble des méthodes par exemple manger. هادي كتكون هادي كتعني انه chaque personne عنده هاد le nom prénom etc. mais il خدينا par exemple un professeur prof ما étudiant. Il جيت عاوتاني حتى هو chaque étudiant عنده le nom le prénom professeur حتى هو عنده le nom prénom etc. غنوليو في واحد الحاجه اللي كتسمى la redondance ou bien la répétition. Ça veut dire انه غادي نشوف le nom prénom كاين عند prof كاين عند étudiant etc. mais l'idée derrière l'héritage هي انه نيفيتي هاد la répétition وباش تكون عندي واحد lisibilité. حنا on sait bien que chaque prof ou bien chaque étudiant في la base راه personne. Donc اش قلنا نشدو دوك لي attributs لي كومون لي ميثود تا هما لي كومون ما بين هاد لي دو كلاس وغنديفينيوهم في واحد لا كلاس مير كي سابيل بيرسون غنديفينيو فيها هي لو نون لو برينون لي فونكسيون اكسيتيرا او بيان لي ميثود وغنمشيو لا كلاس بروف اللي هي لا كلاس مير غنيريتيو ديريكتومون غنديرو ليريتاج مع لا كلاس بيرسون. Et pareil pour l'étudiant. ملي كنديرو هاد l'écriture فautomatiquement كنقولو un professeur ou bien un étudiant ou bien un professeur راه في la base راه personne. Et du coup automatiquement عنده nom prénom et la fonction ou bien la méthode mange. Syntaxe في Java كنديرو classe le nom de la classe par exemple prof ou bien professeur par exemple extends هادي هو لو نون هذا لو مو كلي extends par exemple la classe personne. ملي كنديرو هاد l'écriture فاوتوماتيكمون قلنا انه هنا كيجي عندنا لو نون لو برينون ديال لا كلاس بيرسون دونك ما كاينش لاش نديفينيه. Deuxième chose اللي خاصكم تعرفوا في l'héritage ان Java ne supporte pas l'héritage multiple. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ما نقدرش ندير personne extends par exemple personne virgule professeur نديرو par exemple le savon je sais pas. Mais هنا ما نقدروش نديرو merde. كاين l'héritage multiple في Java في niveau ديال les interfaces mais au niveau ديال les classes ما كاينش. ان شاء الله ابخي غنشوفوا اشنو هما لي انترفاس. كيف ما العاده كنقول لكم توجور في لي كور انا كنطلب منكم 20%. لحد الان الكور غيكون ان شاء الله طويل دونك نتمنى انه لحد الان حنا عندنا غير 2%. دونك لحد الان عرفنا حيدنا كنحاربوا الاميه عرفنا اشنا هي كلاس عرفنا اشنا هو ايريتاج ولاش جا هاد ليريتاج. فهنا نجيو لي اتريبيو حيت au niveau ديال لا كلاس قلت لكم اتريبيو وقلت لكم ميثود مي نتوما اشنا هي اتريبيو قلت لكم راه هي واحد لا فاريابل مي اشنا هي فاريابل وكيفاش كنديفينيوها او نيفو ديال لا كلاس او بيان او سان دو لا كلاس. خاصكم تعرفوا ان لاتريبيو هي واحد دوني او بيان واحد الفاريابل. حنا الا قلتو فاريابل باش نشرح لكم هي واحد الدوني اللي متعلقه بلا كلاس.
Par exemple, انا هنا ملي جيت قلت لكم بيرسون عنده لو نون فلو نون متعلق بلا بيرسون. باش كنديفينيو هاد لي اتريبيو كنديرو تيب ديال لاتريبيو، والتيب كيقدر يكون اونتيي، يقدر يكون ريال، يقدر يكون chaîne de caractères par exemple، ويقدر يكون كاركتير وبزاف ديال الحوايج. دونك هنا كنديرو لو تيب، كنديرو le nom de l'attribut parce que chaque attribut normalement est défini par un nom est égal la valeur هنا ملي كنبغيو نديرو l'initialisation. مي غنشوفو plusieurs types كاينين ديال l'initialisation، مي هادشي اللي كاين حاليا. بالنسبه لي جونتي كنقولوا لهم int بحال لونغاج سي. float هما لي ريال، float surface est égal à pi fois. Donc هنا كنقدروا نديروا définition عاديه، هنا كنديروا l'initialisation وهنا نقدروا نديروا عاوتاني الكالكول en se basant par exemple على البي والغايه. مفهوم؟ الا بغينا نديفينيو une chaîne de caractères كنديروا string par exemple sh est égal عبد الخالق. الا بغينا نديرو caractère فكنديرو par exemple char char est égal ou bien c est égal c. هذا caractère. غادي نحاول نشوفو هادشي en détail، مي لحد الان on est à 3% وعارفين ان لحد الان عرفنا كلاس héritage attribut. لي تيب كيف ما قلنا لكم ان جافا كيبروبوزي بليزيور تيب. كاين البايت البوليان بور لي بوليان ترو و فولز، كاين شورت هذا اونتيي، كاين ديفيرونس ما بين شورت و انتو لونغ غادي نحاولوا نشوفوا اون ديتاي مي او نيفو ديال لي بيت. فلوت دوبل سي لا ميم شوز مي سي جوست الفاريابل او بيان لا فالور كتكون باسكو شورت هو الصغير حيت كيكون عندك واحد المارج واحد الانترفال ديال لو نومبر اللي ما خاصكش ديباسيه. لي انت هو واحد الانترفال كبر، يعني ملي كنجيو كندويو على شورت كندويو على انت كبر منه وكندويو على لونغ كبر منه. اي باغاي فلوت وكاين دوبل هادو في هي شار كيف ما قلت لكم هو كاركتر. هادشي ان شاء الله هادشي اللي ديجا فاهم جافا مزيان واللي يلاه معايا غادي دقه معايا ثق بيا، فمازال غيكونوا ان شاء الله الحوايج اخرين اللي غادي نشوفهم اون ديتا. لي ميثود كيف ما قلت لكم سون دي اكسيون اللي كيدار. لي ميثود في لا بروغراماسيون اورينتا اوبجي كنقول لهم لي ميثود، مي في لا بروغراماسيون ستاتيك كنقولوا دي فونكسيون. دونك دي فونكسيون ديال لي كلاس من هنا لقدام غادي ندويو على دي اتريبيو في بلاصه دي فاريابل ولي ميثود في بلاصه لي فونكسيون. دونك في جافا كاين واحد ليكريتور اللي خاصنا نريسبكتيوها بحال في لا بروغراماسيون في سي اكسيتيرا. كيكون عندنا تيب دو روتور حنا شفنا دي تيب دو روتور كيكون عندنا لو نون دو لا ميثود وكتكون عندنا ليست ديال لي بارامتر كنباسيهم اونتر بارونتيز. دونك كيكون عندنا لو تيب لو نون بارونتيز محلول لا ليست دي بارامتر كنسدو البارونتيز لو كور ديال الميثود كنديرو هنايا تريتمون. ناخذ واحد ليكزامبل باغ اكزومبل لاديسيون ناخذ ديال لاديسيون ديال دو نومبر كنديرو لو تيب دو روتور هو int لو نون ديال لا ميثود هو addition كاين int a int b pour définir la liste des paramètres return a plus b هذا هو الريزولتا و return هو واحد الموكل. ça veut dire quoi ça veut dire ان هاد الميثود غتشد ليا a غتزيدو على b وغتروتورني لي. دونك عندي باغ اكزومبل int a est égal à 2 int b est égal 3, donc C est égal à A, addition, par exemple, AB. Donc هنا غيكون عندي 5. ملي كنعيط عليها باديسيون entre parenthèses A et B اوتوماتيكمون غيمشي ليا الكومبيلاتور غيعيط ليا على هادي فوالا كدير ريتورن A B A هي 2 B هي 3 غيمشي غيدير 2 زائد 3 5 غيروتورن ليا 5 دونك C غتكون فيها 5. دونك انا درت انت سي
دونك هذا البرويون كيف ما كنقولوا باش نشرحوا اكسيتيرا. دونك لو مونيتور هو اللي كيرونفويي ليا الريزولتا ديال التريتمون ديالي. نتمنى انكم فهمتوا لي ميثود. دونك اون اي لا à 4%. خاصكم تعرفوا ان chaque méthode كيقدروا يكونوا فيها zéro ou plusieurs attributs. Ça veut dire نقدر نديفيني des méthodes sans paramètres. يقدر يكون فيها un seul paramètre, 2, 3, 4, etc. Donc chaque fonction ou bien méthode peut avoir 0 ou plusieurs paramètres. هنا كاع les paramètres sont passés par valeur. غنشوفوا ان شاء الله شنو هو le passage par valeur, par adresse, par référence, etc. Le paramètre qui نقدروا نديفينوه par abstract ou bien statique. Donc هادو نعقلوا شنو هو abstract شنو هو statique حيت ان شاء الله ابخي غادي نشوفوهم. وبالنسبه للفورما ديال البارامتر راه سي لا ميم شوز ديال الديكلاراسيون ديال اتريبيو سون انيسياليزاسيون. Par exemple, là, nous avons par exemple double, je sais pas, double factoriel. On a par exemple double n, je sais pas, déjà factoriel, c'est pour entier. N, par exemple, int n. Sinon, on a chez Hajafra, je sais pas, mais int addition de trois nombres, par exemple int add. On a par exemple int a, int b, int c. Donc on dirait on a par exemple return a plus b plus c, etc. Le type de retour est void. Ça veut dire quoi void? Ça veut dire qu'on a un type de retour. On a les procédures. Programmation C, les fonctions et les procédures. On a le nom de la méthode. Méthode qui a un type de retour et parmi les types de retour, il y a une void. Void, ça veut dire qu'on a return. Ça veut dire qu'on a le traitement ياك وما كنريتورنيوش لو ريزولت. ان شاء الله هادشي حتى هو غادي نشوفوه اون ديتاي. بون غنعرفوا انه لا ميثود كتغروبي لينا لي فونكسيون كتغروبي لينا لي بروسيدور. هنا لي كونستركتور ديال لا كلاس ديفينينا قبيله قلت لكم انه لا كلاس هي واحد المول ولكن هذاك المول اللي كيعطينا بزاف ديال لي زوبجي اكسيتيرا. دوك لي زوبجي هما دوك لي كيك اللي كنا كنصاوبوا. قلت لكم انه باغ اكزومبل الا كان لو مول مربع فالحلاوه غيخرجوا مربعين اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا قلنا لا كلاس هذه هي الكلاس وهذا هو لوبجي. ولكن كيفاش كنديروا هذاك البروسيدور ديال الكونستركسيون ديال لوبجي ديال هنا ملي كنبغيو نكونسترويو واحد لوبجي سا دير واحد الكوبي ديال لا كلاس كنيتيليزيو واحد لا نوسيون كتسمى كونستركتور. سا دير كوا كونستركتور؟ سا دير انه واحد لا ميثود هي ميثود سبيسيال ميثود اللي كتكوبي لينا ولا كتانستونسي لينا اوبجي. سا دير كوا اوبجي؟ سا دير هي واحد الكوبي ديال لا كلاس. خاصكم تعرفوا ان الكونستركتور هي ميثود ماشي شي حاجه اللي غريبه. سي اون ميثود automatiquement appelée. Ça veut dire que c'est le compilateur qui se charge d'appeler le constructeur lors de la création d'une instance d'une classe. Au moment de la création de l'instance, tu m'as fait le constructeur. Ça veut dire que le constructeur il y a une méthode, ou la méthode il y a l'action. Pardon. Donc le constructeur qui définit l'ensemble des actions à exécuter. Ça veut dire l'ensemble des actions à exécuter au moment de l'instanciation de la classe. Ça veut dire que quand on crée la classe, l'ensemble des traitements, l'ensemble des actions qui déroulent au moment de la création. Donc, quand on crée la classe, on dit l'ensemble des traitements. Il a défini تا كونستركتور وكاينين بزاف ديال لي كونستركتور غادي نحاولوا نشوفوهم. جافا كيبروبوزي لينا واحد لو كونستركتور كيتسمى لو كونستركتور باغ ديفو. كونستركتور باغ ديفو ça veut dire quoi constructeur par défaut? Ça veut dire واحد الكونستركتور اللي ما فيهش حتى بارامتر. دونك كنعرفوا شنو هما لي بارامتر. مي اشنو هو الكونستركتور؟ هي واحد الميثود ولكن واش كنديفينوها بحال الميثود العاديه؟ نو. كونستركتور خاص يكون فيه واحد سيغتان ريغل اللي خاصنا نريسبكتيوه. اول حاجه لو كونستركتور خاص يكون كيبورتي لو ميم نون ديال لا كلاس. باغ اكزومبل قبيله شفنا بيرسون
دونك الكونستركتور تا هو خاص يكون بيرسون. ثاني حاجه اللي كديفيرونسي على لي ميثود ما كيكونش عندنا ان تيب دو روتور. دونك تيب دو روتور في لي كونستركتور ما كاينش. ثالث حاجه chaque classe peut avoir plusieurs constructeurs. يعني يقدر يكون constructeur par défaut, constructeur qui contient un paramètre, deux paramètres, trois paramètres, etc. شفنا l'héritage. Donc الا كانت شي كلاس كتهيريتي من واحد لا كلاس اخرى فباش نبوينتي على لو constructeur ديال لا كلاس مير كنيتيليزيو لو مو كلي سوبر. دونك ناخذ واحد ليكزامبل. نجيو لديسان هوب. قلنا عندنا واحد لا كلاس بيرسون public class personne. لو كونستركتور قلنا انه عندها باغ اكزومبل غنشوفوا هادو كيتسماو لي بورتور غادي نحاولوا نشوفوهم. عندنا برايفيت هذا بريفي string باغ اكزومبل لو نون. عندنا برايفيت string عندنا البرينون. باش نديفينيو لو كونستركتور باغ ديفو قلنا كيكون عندنا هاد البورتور غادي نحاولوا نشوفوهم ان شاء الله ابري. قلنا هو واحد الميثود دونك عندنا بارونتيز هذا الكونستركتور باغ ديفو. قلنا ما كيكونوش فيه دي بارامتر دونك عندنا لي بارونتيز. قلنا لو نون كي الكونستركتور doit porter le même nom ديال لا كلاس دونك عندنا بيرسون entre parenthèses وهذا هو الكونستركتور. هذا هو الكونستركتور. خاصكم تعرفوا انه هنا ما كيكونش عندي تيب دو روتور دونك ديريكتومون بورتور نون بارونتيز اي لي اكولات. هنا كنديرو التريتمون ديالي الفورم دونك نتمنى انه يكون فورم. باسيو هنا اكزومبل ديال لي كونستركتور. هنا ما عندنا حتى شي كونستركتور ديفيني. هنايا ملي كنديرو الكونستركتور كيف ما قلت لكم بابليك كلاس hérite لو نون خاص يكون ماجيسكول extend par exemple le base هنايا hérite. pas de constructeur défini ça veut dire là il y a toujours le constructeur. علاش قلنا لي par défaut حيت ديجا جافا كيكون عندها واحد دونك هذا راه inutile. علاش حيت ديجا ما كيديرش حتى شي تريتمون équivalent le constructeur par défaut. مي راك ملي كديفيني واحد الحاجه اللي بزاف يعني ملي كنمشيو لي فريم ورك بحال ايبرنيت اكسيتيرا كيلقاو دي بروبليم. ملي كديفيني ان كونستركتور لو كونستركتور باغ ديفو ما كيبقاش باغ ديفو خاصك تعاود ديفيني. اكزومبل جيتي هنايا ما درتيش هذا كتقول باغ ديفو هذا كاين هذا باغ ديفو. مشيتي باغ اكزومبل نتايا درتي بابليك بيرسون string نون هذا نون كنكتب بالشينوا 10.nom est égal à nom. درتي هاد l'écriture ça veut dire هاد le nom est égal à le nom اللي passé par paramètre. غنشوفو ديجا ان شاء الله في هاد لوكو. فملي كتكريي ان كونستركتور اللي ماشي بار ديفو ça veut dire qui contient واحد لو بارامتر فالكونستركتور بار ديفو ما كيبقاش بار ديفو هذا ما كيبقاش دونك ما تقدرش utiliser par la suite بلا ما ديفيني. دونك لي فريم ورك كندويو على واحد لا نوسيون كي سابيل بين. لو بين هي واحد لا كلاس اللي كتريسبكتي حتى هي كيلكو كونفونسيون لي اتريبيو خاصهم يكونوا برايفيت. كونستركتور خاص يكون عندك اوبليغاتوارمون واحد الكونستركتور بار ديفو وخاص يكون عندك دي غيتارز إليسيتارز حيت قلتي ان لي برايفيت كيكونوا ان لي اتريبيو كيكونوا بريفي. دونك كاين اللي كيديفيني كونستركتور كي كونتيان دي بارامتر ولكن لا كونفونسيون كتوبليجي علينا اننا نيتيليزيو واحد الكونستركتور بار ديفو اللي ما مديفينيش. دونك فيما ديفيني نتايا واحد كونستركتور بار كي كونتيان دي بارامتر حاول ديفيني كونستركتور بار ديفو. مفهوم؟ هادشي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوه اون ديتاي. قلت دي نوسيون اللي ما كانش خاصني نقولهم ولكن المهم غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله هادشي اون ديتاي. دونك نتمنى انني مازال في 4% راني بخير. اكزومبل 2 قلنا انه نقدروا نديفينيو لي كونستركتور اللي بغينا ولكن هذا كونستركتور اللي ما عندي ما ندير به inutile. ça veut dire quoi ça veut dire هذا غيزيد. علاش حيت ديجا هنا ما كاينش دي كونستركتور بار ديفو. ثاني حاجه هذا ما كيدير حتى تريتمون دونك ما كاينش لاش نديفيني.
هنايا K2. هذا c'est un constructeur qui contient un paramètre وكيعيط لي على super. Super هو هذا الconstructeur هذا. Super ça veut dire le constructeur ديال la classe mère. Donc au lieu انني ندير base هنا كندير super اللي كيريفيرونسي ليا الconstructeur ديال la classe mère. في هذا لو كا فلا كلاس irrit ما تقدرش تعيط على الكونستركتور irrit parenthèse comme ça. علاش حيت ديفينيت ان اوتر كونستركتور وهذا ما بقاش عندي الحق نعيط عليه. الا بغيت نعيط عليه خاصني نعاود نديفيني، ولا بغيت نديفيني خاصني ندير public constructor etc. مفهوم؟ نتمنى انني انكم تكونوا مازال شادين معايا الخط لحد الساعه. فدابا ديفينينا لي كلاس ديفينينا لي كونستركتور، ما كيفاش غادي نيتيليزيو هاد لي كونستركتور باش نانستونسيو واحد لا كلاس؟ قلنا كنعيطوا على لي كونستركتور، مي كيفاش؟ باش نانستونسيو واحد لوبجي كنيتيليزيو واحد لو مو كي سابيل نيو. دونك حنا شفنا لا كلاس بيرسون باغ اكزومبل، مي فوالا لو كود. كندير لو نون ديال لا كلاس ديالي، كندير لو نون ديال لوبجي est égal new le nom de la classe. Par exemple, personne de P majuscule, ça veut dire le nom de la classe, le nom des objets par défaut ou bien par défaut, par convention qui sont en minuscule. Donc on va dire personne est égal new personne. هذا كيكون majuscule P majuscule P majuscule، هذا minuscule new. Donc ملي كندير parenthèse فهذا كيعيط ليا le constructeur par défaut. Ça veut dire le constructeur les définit ما فيش des parenthèses، ما فيش les paramètres. Donc نقدر نعيط par exemple personne P est égal new personne par exemple عبد الخالق، هو هذا اللي ديفينيت. دونك هذا كنعيط على هذا، مفهوم؟ حيت ديجا ديفينيتو. الا بغيت نعيط على لو نون برينون خاصني نديفيني باغ اكزومبل string برينون string نون اكسيتيرا وكندير تريتمون. دونك باش هذا هو الكونستركتور اللي كنديفينيو في لا كلاس. هادي ديال garbage collector خليهم بالنسبه للناس اللي ما تبعوش معايا الفيديو الاولاني نشوفوا الgarbage collector، حيت جافا باش كدير لا ديستركسيون ديال لي زوبجي كتعيط لينا على هاد الgarbage collector اللي هو اللي كيجيري لو سيكل دو في ديال لي زوبجي في جافا. بون هذا راه روينا حتى هو بوحدو. نوسيون دو باكيج، شفنا دي كلاس مي كيفاش كنحاولوا اورغانيزيو دوك لي كلاس. انا دابا عندي بيرسون بروفيسور اكسيتيرا، دونك خاصني شي حاجه باش نقدر نغروبي دوك لي كلاس وباش ننظم الخدمه ديالي. هنا كتجي لا نوسيون ديال لي باكيج. لي باكيج هي واحد لوتي واحد لا موين باش نورغانيزي باش نغروبي لونسومبل ديال لي كلاس ديالي. دونك في لا كلاس في الاول كتلقى باكيج كديفيني فيه لو باكيج ديالك، وهاد لو باكيج خاصكم تشوفوه بحال واحد الدوسي. عندك حتى دوسي باغ اكزومبل دوسي كتحط فيه بزاف ديال لي فيشي، هذا هو الباكيج وهادو هما لي كلاس جافا. عندك واحد الدوسي كتحط فيه واحد بزاف ديال لي فيشي جافا بوان جافا، وهذاك هو النوسيون ديال لي باكيج باش ما نبقاوش نعقدوا في القضيه. وهو باكيج باش كديفينيه عندك في لا كلاس، باش كديفيني عندك واحد لو باكيج كتيتيليزي لو مو باكيج كوم سا. هذا سي ان مو ديال جافا ريزيرفي للجافا، مفهوم؟ ما ناخذش الوقت بزاف لي باكيج حيت ماشي شي حاجه اللي نقدروا نضيعوا فيها الوقت، حيت ان شاء الله هذا الشيء في لا بارتي براتيك غادي نشوفوه اون ديتاي. هنا ديفينينا لي كلاس، جات واحد لا نوسيون ديال لي انترفاس. ولا عقلتوا ولا رجعتوا في الاول قلت لكم انه جافا ما فيهاش او نيفو ديال لا كلاس ما كاينش ليغيطاج ملتيبل، مي كاين دي انترفاس او نيفو ديال لي انترفاس. مي اشنو هما دي انترفاس؟ انترفاس هي واحد بحال واحد الكونطرا، كونطرا كتسينيها مع واحد لا كلاس. كونطرا نتايا باغ اكزومبل كتمشي تسينيها مع واحد الشركه، في الكونطرا كتلقى واحد بزاف ديال الحوايج اللي خاصك تحترمهم، اوبليجي عليك تحترمهم، سينو فراك ما كتحترمش ديك الكونطرا وما غيحقش ليك انك تبقى في ديك الشركه. دونك هنا كتجي الشركه الا ما احترمتيش ديك الكونطرا كتعايرك ولا كتعطيك افيرتيسمون اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا.
دونك الانترفاس حتى هي بحال واحد الكونطرا ما بين لي كلاس، كديفيني في الانترفاس واحد بزاف ديال لي ميثود، وشاك كلاس كتبغي تامبليمونتيها، حيت الانترفاس كتجي غير باش كديفيني فيها واحد الحاجه اللي كتفرض على لي كلاس انهم يديروا لها لا ريديفينيسيون. سا فدير كوا لا ريديفينيسيون؟ سا فدير انهم يديفينيوها عندهم. باغ اكزومبل في لا كلاس بيرسون كتبغي ان شاك بيرسون تكون عنده باغ اكزومبل مونجي دورمير جو سي با كول نعس يجري. دونك في النيفو ديال لا كلاس كديفيني ميثود كول جري اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. مفهوم؟ واي كلاس كتامبليمونتي ou bien كتامبلونتي ديك الانترفاس، فراه هي مجبره انها ديفيني ولا توديفيني جميع لي ميثود اللي كاينين في ديك الانترفاس. مفهوم. دابا غنحاولوا نشوفوا ان شاء الله نيجي. عندنا السينتاكس كنديروا انترفاس هو موكلي ديال جافا، توجور لي موكلي كيكونوا بالروج، حنا كنكتبوا بالروج. nom de l'interface, ça veut dire le nom de l'interface, extends, nom de l'interface ou de nom de S, parce que Java supporte l'héritage multiple des interfaces. On a que le corps de l'interface, on a qui connaissent des méthodes publiques. On a là Java 8, etc. Mais à partir de Java 9, on peut définir des méthodes privées. Mais on va dire que comme des méthodes privées publiques. كيف ما قلت لكم انا شاك كلاس كديفيني واحد الانترفاس، فراهي اوبليجي انها توديفيني جميع لي فونكسيون اللي كاينين في الانترفاس. حاجه وحده الكلاس كتقدر ديفيني و بيان تامبليمونتي بزاف ديال لي انترفاس، وهذا باش جا باش يحل لنا المشكل ديال ليغيتاج ملتيبل اللي ما كاينش في جافا. كندوي على ليغيتاج ملتيبل ديال لي كلاس، ملي تقدر تامبليمونتي بليزيور كلاس. مفهوم. دونك هنا جينا على لي موديفيكاتور، شفنا لي موديفيكاتور هنا ou bien les porteurs à des modificateurs qui connaissent ça veut dire la portée ديال داك l'objet ou bien ديال داك l'attribut في l'application. soit راه public ça veut dire انه لا كلاس ما كتكونتروليش، ماشي ما كتكونتروليش مي لاكسي تقدر تاكسيدي لداك l'objet ou bien داك l'attribut بلا ما دوز من لا كلاس مير. ça veut dire quoi بلا ما دوز من لا كلاس مير؟ دابا كنا فاهمين غادي تبدا تدوخ فين. بون تبعوا معايا. انت عندك وليد ياك، دابا نفترضوا انت اب ولا راك ام اللي كتسمعي ليا، عندك وليد، فناخذوا حنا الاب عنده ابن وكاينه الام. انت الام هي لا كلاس مير، الابن هو لاتريبو، وكاين الاب اللي باغي يدوي مع الابن، دار شي زبله باغي يدوي معاه. دونك سوا غيمشي يدوي معاه نيشان، سافدير ان الابن عنده اكسي بوبليك، يعني الاب عنده الحق انه يمشي ويدوي مع الابن ديالو ديريكتومون، سوا كيكون عنده لاكسي بريفي، يعني كيقول لك شوف الاب ما غيدويش مع الابن نيشان، ولكن الا بغى يدوي معاه خاصو يدوي مع الام والام تدوي مع الابن. هنا سافدير انه الابن راه بريفي بروتيجي باغ لا مامون، يعني الاب الا بغى يدوي مع الدري خاصو ضروري يدوي مع الام، والام هي الحكومه خاصها تدوي مع الولد. دونك الابن راه عنده اكسي بريفي، سوا عنده اكسي بروتيجي. سافدير كوا بروتيجي؟ سافدير انه راه عنده الحق يدوي معاه، ولكن الا كانوا في ميم باكيج ولا الا كان عندهم نفس الاب. هذا ما نقدرش. مثلا عندك الاخت ياك تقدر تدوي مع الابن، سافدير الا كان راه بروتيجي، دونك راهم عندهم في الميم انترفاس، سافدير عندهم نفس راهم في نفس الباكيج، يعني نفس الاب والام ياك. دونك عندها الحق حتى هي تدوي مع خوها. سوا راه الاخت ملي كتيريتي من الام، فراه باعتبارات هي كتكون ام، دونك حتى هي تقدر تاكسيدي للابن تدوي معاه. دونك بروتيكتيد. خليو نشوفوا في الكود. دونك فهموا لي غير بوبليك و بريفي، الله يرحم الوالدين باش ما ندوخكمش. عقلوا لي على هاد ليكسبليكاسيون. الاب الا كان ابن بوبليك راه الاب غيقدر يطحنو نيشان قتله ديال العصر. الا كان بروتيجي فراه خاصو يمشي يدوي مع الحكومه، والحكومه هي تدوي مع الولد. مفهوم؟
السلام عليكم. قال لكم برايفيت وداك الشيء بروتكتد تنشوف. دابا غنجيو للصداع ابستراكت. ابستراكت ملي كنديفينيو واحد لا كلاس ابستراكت ça veut dire انك ما تقدرش دير لها لانستونسياسيون بالكونستركتور ديريكتوم، ضروري ما دوز من ليغيتاج باش تقدر تانستونسيي لا كلاس. وكيفاش عاوتاني يلاه بدينا كنشوفو في جافا غتبدا تدخل لينا ابستراكت وداك الشيء. غنقول لكم شوفوا ابستراكت، عقلوا لي على هادشي. ابستراكت ما تقدرش دير لها لانستونسياسيون، مفهوم؟ ابستراكت ما تقدرش دير لها l'instanciation. Une classe abstraite, c'est une classe qu'on ne peut pas l'instancier. مفهوم؟ هادشي ان شاء الله حتى من بعد نشرح، كنت باغي نشرحو دابا. Final, une classe finale, c'est une classe qu'on ne peut pas l'hériter. Donc هي الكونترير ديال l'abstract. Une classe abstraite هي واحد لا كلاس اللي ما نقدروش نانستونسيها ولا بغينا نديفينيوها، خاصنا ضروري ندوزو من واحد ليغيتاج باش نقدروا نعيطوا على الكونتوني وباش نقدروا نعيطوا عليها. بالنسبه للفينال هي واحد لا كلاس او بيان واحد الفالور اللي ما نقدروش نديفينيوها. الا دوينا على اتريبي هو واحد لاتريبي اللي ما نقدروش نشونجيو، ولا دوينا على نيفو ديال لا كلاس هي واحد لا كلاس اللي ما نقدروش نيريتيوها ولكن نقدروا انستونسيوه. دونك هذا راه هو الكونترير ديال ابستراكت. مفهوم؟ دونك باش ما نزيدش نرونكم عاوتاني اكثر، نكتفي بهذا القدر، وان شاء الله في الكور الجاي غادي نحاول نكمل. وهانتوما دابا الا ما فهمتوش شي حاجه ولا بان لكم في شي حاجه راني جربت عليكم، راني حاولت ناخذ وقتي مزيان ونشرح مزيان. مي الا لقيتو شي مشكل اكسيتيرا فهمتو شي بارتيه خليوها في الكومونتير ان شاء الله باش نحاول ناخذها اون كونسيديراسيون قبل ما نبدا الكور الجاي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، فورماسيون جديده، وما تنساوناش بالدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.